حتى هي تبارك الله كلشي ان شاء الله ياخذ وكلشي يلبس. دونك درت كميه كثيره تبارك الله موجوده لي غورميت نتاع لي غراند كافي اللي فريمون تيجيو براتيك تيبانو. يعني لو بري نتاعهم تاع 1300 درهم يعني ça n'a rien à voir par rapport l'article. Donc vraiment شي حاجه توب. دونك اللي عجبتها اي ارتيكل تواصل معنا 1300 درهم خليتهم لكم في لو ميم بري يعني نفس البرومو 1300 درهم 26000 ريال 130 الاورو 130 الاورو. خلاص لي كافيات راه تيكونوا حميمرين لي كافيات راهما حميمرين في لا كولور. دونك 1300 درهم 130 الاورو اللي هي 26000 ريال. الوغ اللي بغات اي حاجه ما عليها بيان سور كو تواصل معنا سور واتساب 06 67 67 58 11. مرحبا كنتواجدوا دائما في مدينه مكناس البساتين البنات ومرحبا بكم كاملين. دونك فوالا لي غراند كافي لي غورميت نتاع لي غراند كافي راهما ديسپونيبل. وخلاص البنات بالنسبه للطول د لارتيكل تبارك الله راهما طوال. دونك راهما طوالين البنات يعني اللي ديرتها عامره تلبس واللي ديرتها ما عامراش راها تلبس لحقاش راهما ديجا طوالين وفيهم تقدروا تلبسوا تسدوهم في اي خريصه. هانتو شتي راه تسدوهم في اي خريصه البنات هكا. دونك فوالا ديروا كابتور د ليكران وبيان سور كتواصلوا معنا سور واتساب ومرحبا والف مرحبا. جوست 1300 درهم 26000 ريال البنات 1300 درهم 130 الاورو 26000 ريال. دونك اللي بغات اي ارتيكل ما عليها تواصل معنا سور واتساب ومرحبا. كنتواجدوا في مدينه مكناس البنات راه التوصيل راه مجاني افيك ان بتي كادو سامبوليك ما عليكم تواصلوا معنا ومرحبا والف مرحبا. دونك فوالا هادو بالنسبه لي غورميت ها هما دازو. الوغ بالنسبه لي باغا البنات نتاع الفروج راهما جاو لي طاي تبارك الله موجوده لي طاي يعني غران طاي شي 2.1 راه كاينه يعني ابارتيغ لي طاي تبارك الله موجودين. ها هما 2800 درهم 280 الاورو 56000 ريال غزالين كما كتشوفوا. هي الصراحه فريمون زعما شحال ما جبت فيهم تيمشيو حقاش باينين وعاطيين العين وشي حاجه اللي زوينه طوب. دونك 280 الاورو 2800 درهم 280 الاورو 2800 درهم 56000 ريال. الخدمه نتاعهم زوينه مضوبله غيان ندير البنات هانتوما. دونك مضوبله كما كتشوفوا غزيوله البنات. اللي عجبتها شي حويجه كدوز عندنا سور واتساب تنعطلوا شويه البنات في لا ريبونس مي بيان سور كنجاوبوا ان شاء الله كلشي. هي الضغوطات وصافي ديما تنقولها ونعاود. دونك شويه الصبر البنات واللي انتريسي راه كيصيفط ميساج ويعاود يصوني وراه كنجاوبه. يعني ما تصيفطوش ميساج وتحبسوا حقاش راه مي تنوضوا نعسوا نوضوا كنلقى تبارك الله ما شاء الله شحال الميساجات حتى كيمشيو ليا. دونك فوالا 2800 درهم 280 الاورو 56000 ريال. واللي ما قدش على هاد اللويزه خلاص اللويزات 18 كارا راه كاينه البنات الربيع راه عندي فيهم القياسات حتى هما فريمون تيجيو كيوت. انا دايره في يدي هنا يعني فريمون جاي غزال حتى هو 1700 درهم 170 الاورو الرويس خلاص نابليون 34000 ريال. حتى هو عندي فيه جميع القياسات البنات ها نتوما 2 سنتيم. المهم اللي بغى شي حاجه راه القياسات موجوده البنات كما كتشوفوا رائعين فريمون شي حاجه غزاله. اللي عجبتها اي ارتيكل دو سور واتساب راه ما تتبقاش يعني حاولوا تواصلوا معنا سور واتساب ومرحبا. هادو 1700 درهم 170 الاورو 34000 ريال. وخلاص اللويزه كامله هكا دايره 58000 ريال. اللي عجبتها اي ارتيكل بيان سور كتواصل معنا البنات سور واتساب. نوبليي با البارطاج البنات يعني تحاولوا تبارطاجيو اي حاجه درتها لكم حاولوا تبارطاجيوها هي في لي ميغ ديالكم او موا ومرحبا. وكاينين حويلقات بيان سور ربع د اللويزه حتى هما هاد المره جاو شويه دقيقلين البنات ربع لويزه غزالين حتى هما يعني ها الخاتم د الربع وها الربع. دونك كاينين دايرين 1500 درهم 1500 درهم الحويلقات ضرب على اللويزه حتى هما تبارك الله راه جبتهم بكميه. دونك اللي بغات اي ارتيكل دوز عندنا سور واتساب ومرحبا. 1500 درهم 150 الاورو 30000 ريال
30,000 ريال البنات، هانتوما راهما كاينين 30,000 ريال، 1500 درهم 30,000 ريال، والخاتم تاعهم 1700 درهم 34,000 ريال. دونك 150 بالأورو وهذا 170 بالأورو، 170 أورو و 150 أورو. اللي عجبتها شي حويجه دوز البنات للواتساب. دونك كنتواجدوا دائما في مدينه مكناس البساتين، مكناس البساتين البنات. اللي عجبتها شي حويجه ومرحبا. وكاينين اللي بغى هادو الكبيبرين يعني نتاع لويزا كامله راها كاينه، هذه نتاع طاسه وحيده هكا. دونك راه كاينه ديفيرونس ما بين هاد الربع وهذا، راه تا في الكبر تا في كلشي. هذه ربع وهذا لويزا كامله. خلاص هادشي كلشي نتاع 18 كارا. دونك كاين هاد 2300 درهم 230 بالأورو، هادو نتاع طاسه وحده 230 بالأورو، 46,000 ريال، 46,000 ريال هاد لي بوكل. وكاينين اللي فيهم 4 نتاع هاد الطاسات الصغار 2400 درهم، هادو 2400 درهم 240 بالأورو، هادو 48,000 ريال، 240 اورو ابوبخي، وهادي 230 اورو ابوبخي، وهادي 280 اورو، 2800 درهم 280 بالأورو. هادو بالنسبه للويزات كاملين البنات. دونك فوالا، اللي عجبتها اي ارتيكل ما عليها تواصل معنا بيان سور سور واتساب 06 67 67 58 11 ومرحبا. كنتواجدوا دائما في مدينه مكناس البنات في حي البساتين. دونك 230 بالأورو 46,000 ريال، لا هادو 46,000 ريال، وهادو 48,000 ريال نتاع 4 طاسات، وخلاص هذا 56,000 ريال 2800 درهم. اللي عجبتها اي ارتيكل ما عليها دوز لنا سور واتساب ومرحبا. الوغ البنات نكملوا في لي غراند كافي خريخيشات. هذه جوست وحده اللي بقات 5000 درهم، فيها لا غورميت اي لا شين. دونك 5000 درهم فيها لا غورميت، ها هي لا غورميت ولا شين ديالها 5000 درهم، 500 بالأورو 100,000 ريال البنات. هذه جوست وحده اللي بقات اللي بها فيها اليد والعنق، 5000 درهم 500 بالأورو 100,000 ريال. خريخيشات نتاع العنق ونتاع اليد 100,000 ريال، هذه 500 نتاع الأورو 500 أورو. كاينين د العنق مازال ليا بالحق ما فيهم هادو، هي جوست العنق البنات، خريخيشات كفيات نتاع العنق. دونك كاينين فيهم دي موتيف مختلفين. كاينه هذه فيها الالف في وشانيل او ميم طون ونجيمه. دونك فيها هادو خلاص البنات دايره فيهم برومون غزاله غزاله، حقا جوج العنق اللي بقاو ليا 3200 درهم فقط. هادو يلاه 3200 درهم البنات، غزالين تيجيو في العنق فنين عاطين العين. 3200 درهم، 320 بالأورو تقريبا، 320 بالأورو تقريبا، اللي هي 64,000 ريال. الوغ 64,000 ريال. هانتوما اللي عجبتها شي حويجه هادوما اللي بقاو لي دايره فيهم هاد البرومو، بقاو واحد 4 ولا 5 د الحبيبات. هانتوما كاينه هادي فيها الخميسه عاود هكا والقليب. دونك هادو البنات كما قلت لكم دايرين 3200 درهم، 320 بالأورو 64,000 ريال، 64,000 ريال. فوالا البنات، اللي عجبتها شي حويجه ما عليها دير كابتور د ليكران وتواصل معنا بيان سور سور واتساب. دونك هادو الخرخيشات اللي بقاو اللي دايرين 3200 درهم فقط، يعني 64,000 ريال، 320 بالأورو، 320 بالأورو. اللي عجبتها اي ارتيكل البنات تواصل معنا سور واتساب ومرحبا. دونك هادو بالنسبه خريخيشات البنات نتاع الكافيات. دونك 3200 درهم، 320 بالأورو، 64,000 ريال. اللي عجبتها بيان سور اي ارتيكل تواصل معنا. بيان سور كو الكافيات نوركو عليهم راه قاصحين، يعني هاد الحبات راه قاصحين ماشي شي حاجه كتسرط. دونك فريمون غزيولين والاذواق تختلف. دائما تنقول لكم البنات مع احترامات لجميع الاذواق، بيان سور كل الاذواق تختلف، كل واحد والذوق ديالو. دونك فوالا، اللي عجبتها شي حويجه تواصل معنا سور واتساب. الوغ هندوز لكم دابا لهادو نتاع هادو البنات جاوني الصراحه مختلفين في الميزانات. دونك هاد المره ماشي كلهم بحال لو بري. دونك كاينه هادو د ال في، دونك كاينين ميم سي ال في هتلقاوها وحده زايده على وحده. هادو على حساب الطول زايدين واحد شويه في الطول والميزان.
دونك كاينه هادو البنات دايرين 4300 درهم، 430 د الاورو، 430 د الاورو، 86,000 ريال، 86,000 ريال. كاينه ال في ب 86,000 ريال هادي. كاينه البابيون هادي بالبابيون حتى هي كتجي خطيره البنات، شوفوا كي دايره بهاد لي بابيون حتى هي 4300 درهم اللي هي 430 د الاورو، 430 اورو ا بوبري، 86,000 ريال البنات. والقليم كذلك حتى هو 86,000 ريال. الوغ هادو ب 4300 درهم، 430 د الاورو، 86,000 ريال. دونك بالنسبه لهادو 86,000 ريال، 4300 درهم، 430 د الاورو. اللي عجبتها اي ارتيكل دوز عندنا الواتساب. الكميه في هادو محدوده، هادو البنات كميه محدوده ديجا مكونفيرميه مع كيلكان، غادي نصيفط لهم ديالهم، وهادو اللي بقاو هما اللي درت فيهم لا فيديو. دونك 4300 درهم، 430 د الاورو، 86,000 ريال. دونك البنات عافاكم اللي بغات شي حاجه لا كونفيرماسيون، لادريس، لو نون، التليفون، ومرحبا. هادو 4300 درهم. الوغ هاهما دازو هادو نتاع 4300 درهم، هندوزو ل 4500 درهم. دونك هادو 4300. الوغ هادو اللي هنا كتشوفوا تاني فيهم شانيل، فيهم شانيل كما كتشوفوا، وفيهم ال في، وفيهم هاد الشميشه خطير هادو هانتوما شوفوا. دونك هادو البنات 4500 درهم، 4500 درهم. قلت لكم لا ديفيرونس نتاع 200 ولا هذا سا ديبون على حساب لو بوا، هادو جاو شويه زايدين في لو بوا. دونك 4500 درهم، 450 د الاورو، 450 د الاورو البنات، 90,000 ريال. فيهم هاد لي موتيف تاني، 90,000 ريال، 4500 درهم، 90,000 ريال. هادو راه نفس الخديمه ونفس كلشي. قلت لكم لو بوا شي زايد على شي شويه، شي زايد على شي شويه. دونك 4500 درهم، 450 د الاورو، 90,000 ريال. هادو 90,000 ريال. دونك بيان سور اللي عجبتها اي ارتيكل البنات تحاول دوز عندنا سور واتساب ومرحبا. لا ليفريزون غراتويت بارتو في المغرب افيك ان بتي كادو سامبوليك. تنشكركم دائما البنات على الثقه اللي كتوضعوا فينا، وتبارك الله عليكم تنتو. واخيرا يا اونفان كينزو، يا كينزو هاد المره جا كينزو شويه تقيقل. المهم هادو اللي هنايا اونفاس معايا 4700 درهم، 4700 درهم، 470 د الاورو. هادو شويه حتى في الطول طويولين شويه في العنق، يعني اللي نقاتها عامرين تزيد ديك 200 كتديها وافيه شويه. دونك هادو 4700 درهم، 470 د الاورو. كاينين هنا عندي جوج نتاع شانيلات نتاع 400